بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا Mohammed wa ala alihi wa sahbihi. Bienvenue à cette nouvelle vidéo intitulée Automate 9. Je vous rappelle toujours que c'est le complément des vidéos précédentes partagées via le WhatsApp. De la vidéo, on a dit comme objectif ou comme sujet principal le compteur ou le décompteur. Il y a un système de comptage. On fait deux parties. La première partie, ça sera un exercice, c'est la résolution d'un exercice qui contenant un compteur. Ou la deuxième partie, il y aura un rappel, un cours concernant les capteurs et les détecteurs. D'accord? En commençant par la première partie, il y a le compteur. J'ai pris l'animation. Donc l'animation qui a pour objectif de trier ou de ramasser les 5 caisses. انا خديت هاد لابارتي هادي ودرتها سو فورم دو كونتور. هانتوما لاحظوا انا عندي افونسمون ديال الطابي، يعني هاد الكونفويور تي افونسي ليا لا بيس لا كاس، هادو لا كاس تي راسومبل ليا 5 كاس، ومن بعد عندي لا سورتي ديال لو فيران هذا بي والرجوع ديال لو فيران، ومن بعد عندي لا سيكونس ريكومونس جوسكا داك لو نومبر اللي بغيت، بحال دابا هنا 2 4 5 ديال لي بيس. Donc, tant que le compte n'est pas bon, l'action se répète. Tant que الحساب 5 ما كاينينش، l'action انا خديت هاد لا سيكونس هادي، هاد لابارتي هادي هي اللي تريتيت، اللي درت لها لو تريتمون ودرت لها ان كونتور، درت لها سو فورم دان كونتور خدمتها. دونك هنا لاحظوا بان هاد لا سيكونس il se répète tant que le nombre n'est pas bon. ولكن une fois le nombre تيكون 5 donc il passe à l'étape suivante. لهاد 3 اللي هي لاطونت مع 44 لا كانوا هادو فري تدوز لنا الان باش دوز ليفاكياسيون تحيد هاد لا بارتي هاد لي كاس اللي كاينين هنايا. داكوغ دونك هنا سو كي تري امبورطون انا بالنسبه ليا هو هاد تشوفوا هاد لا مارش، هاد افونس طابي تشوف هادي ها هي لا بياج جايه. دونك هاد افونس طابي تشوفها ها هي، حيت تكون واحد لا كاس هنا جايه افونسي، دونك جايه ها هي افونس طابي، وعندي لا سورتي ديال لو فيران، عندي لا رونتري ديال لو فيران، عندي هاد وهاد لاكسيون تتعاود. دونك بلا ما تشوف هاد لا فاز هادي، شوف هاد لا فاز. دونك هاد لاكسيون تتبقى تتعاود ان نومبر، واحد لو نومبر ديال 5 فوا على حساب لو نومبر ديزيري ديال لا كاس. داكوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لانيماسيون. دونك خديت انايا هاد لا بارتي هادي، عندك لافونس ديال لا بياس وعندك هاد لا سورتي مع لا رونتري ديال لو فيران 5 فوا. دونك انا درت هنا حيدت هاد الكابتور هاد بي ار ودرت كونتور، درت ان كونتور. داكوغ باش نديرو لا ميز اون فالور ديال لو كونتور، باش الا تحط لنا لو كونتور في ليكزامان نعرفو نتعاملو معاه. دونك عندك لو كونتور دي كونتور، انا خديت هاد لانيماسيون وحاولت نصاوب ان غراف 7، ها هو لو غراف 7. عندي لو ديبار، دونك حيدت واحد لابارتي، خديت واحد لابارتي من الغراف 7 وخديتو. دونك ادابتي ليكزيرسيس اللي بغيت ندير. دونك عندك الديبار سيكل عندي، وهادو خديتهم كيما هما. هاد ليطاب واحد هي دروبو، خديت هاد ليطاب 30 ما شونجيتهم، 31 32 خديتهم كيما هما. دونك باش ندير قراءة للغراف 7 عندي الديبار سيكل، عندي افونسي طابي داك اللي تيجيب ليا لا بياس هادي افونسي طابي ياك. حيت افونسي طابي كاين واحد الفان كورس تيكابتي هو هاد بي بي. دونك غادي تشوف في الانيماسيون انت حيت غادي يجي ها هو بي بي دونك اكتيف. ومن بعد عندي السورتي ديال لو فيران سورتي، ومن بعد عندي لا رونتري ديال لو فيران، وعندي هذا هو لو فامو. علاش درت انا هاد لا فيديو على هاد الكونتور؟ انا درت سي 1 حيت كونتور واحد، كون كانوا 2 كونتور 3 كونتور غادي يكون سي 2 سي 3. لو كونتور ديما هادي هذا هو السانتاكس وهذا هو لا فورم. ديما تتلونسي الكونتور تيتلونسي بحال طومبوليزي في ليطاب، و تنفيرمي لو كونتاج في الترانزيسيون. هنا تيكون عندي او، هنا عندي لو شوا، عندي اون ديريفاسيون، عندي لو كونت الا كان اي بون ولا لو كونت ني با بون. لو كونت الا كان اي بون يعني كان 5 صافي يمشي ليا لانيماسيون تمشي لاري. دونك تاتوندي لوردر ديال لوبيراتور ديبار سيكل باش تعاود ليا هاد لانيماسيون. لا ما كانش لو كونت ني با بون يعني انفيريور ما كانش تيغال 5، دونك شنو تيوقع؟ اوتوماتيكمون تيرجع ليا ليطاب 30 افونس طابي اللي غادي تجيب ليا واحد لا كاس، وغادي لو فير ولا سورتي ديال بي لا رونتري. دونك لا فاز تبقى تغاسومبل ليا 5 ديال لي بيس، يكونوا 5 لو كونت يولي 5. دونك هنا انفيريور من 5، هنا اون فوا يوليو ايتيغال 5 صافي يمشي ليا لاغي، نعاود لانيماسيون، نعاود عاوتاني لانيماسيون حيت نبقى نجمع 5 ب 5.
دونك هنا الا كان لو كونت بون صافي دونك العمليه تمت بنجاح. سي ني با لو كا، ça veut dire le compteur n'est pas égal à 5. دونك تغوكومونس هاد لافونس ديال تابي. دونك هادي الا جيت نرجع لانيماسيون تبقى تافونسي هادي تنجمع 5 حتى لو نومبر. انا خديت هاد لابارتي هادي ودرتها سو فورم ديال ان غراف 7. داكوغ. من بعد غادي ندوزو دابا الامور اللي ولات دابا اعتياديه. الا شفتو لي فيديو بريسيدونت راه اعتياديه. دونك هادو عندي، هادو سون دي زونطري دي بارتيكل، هاد بي بي هاد بي سورتي، هادو كلهم سون دي زونطري دي ديتيكتور ولا هادي بوطون بوسوار والاخرين دي ديتيكتور. داكوغ. هنا عندي افونس تابي، رونتري تابي، هادو اللي تيكونوا في ليزيتاب تيتسماو دي سورتي. الكونتور مع الطومبوريزاتور راه تيكون ما اونطري ما سورتي، هذاك راه تيكون كومبيني، تيكون في لوطومات، خصك تعرف تاكتيفي. فهمتي عليها؟ لوطومات تيسهل عليا بزاف ديال كيما نقولوا دو بوين دو في داكشي ديال يعني فينونسي، شي حاجه الفلوس راه تينقص عليا بزاف ديال لي ديسبوزيتيف. دونك سي با لا بين دو لا شوتي. غادي نمشي. انا عطيت هادو كيما قلت لكم لي زونطري راه يمكن لكم نتوما ديروهم، حيت لقيت فواحد ليكزارسيس نتوما اللي تديروا لي زونطري على حساب دي بارتيكل اي زيرو بي بي اي ان بي سورتي. دونك لي زونطري تنعطيهم الاي ولي سورتي تنعطيهم الكيو. وانت راه بغيتي دير العداء اي واحد ديرها، راك حر، انت ليبر. ما عطاونا الان طابلو دونك راه ماشي انت حر غادي تتبع داكشي اللي عطاوك. داكوغ. هنا لي زونطري هما هادو، هما اللي تيكونوا في لي ترانزيسيون، هما لي زونطري دي بارتيكل، وهاد بي بي وهاد بي سورتي. اما هاد الكونتور وهادشي راه في الداخل كومبيني، ما تتعطيش لادريس بحال الطومبوليزي. دونك ها لي زونطري البوطون بوسوار انا عطيتهم السانتاكس ديالهم، ليكسبليكاسيون ليجوند ديالهم، فان دو كورس اي 0 اي 1 اي 2. دونك وعندي افونس تابي، غادي يكون الافونس تابي راه غادي يكون اللي غادي يحرك ليا الكونفويور راه موتور، ولكن لي فيغا راه ماشي موتور، هادو سون دي فيغا، غتكون في بلس في موان. داكوغ. علاه انا درت في بلس في موان. دونك عندي لا سورتي ديال لو فيغا ولا رونتري ديال لو فيغا. لا سورتي ديال لو فيغا هي في بلس، لا رونتري ديال لو فيغا هي في موان. هادشي راكم درتوه في البلوماتيك، الا ما درتوش دابا ديروه مع الاستاذ. هذه هي المناسبه الا ما درتوش. دونك الفيغا لا سورتي في بلس مثلا، الفيغا ما تنعطيهش كا ام تنعطيه الكونتاكتور للموتور. دونك في بلس مع في موان هادو سون دي فيغان. هذا الموتور. بعد تقدر تلقى او بلس الكتروفان، حتى هي فيغان تيخدم بالضو، هي الكتروفان تتكون الكتروفان. يعني لو فيغان الفونكسيونمون ديالو ما تيكونش بلا بريسيون، تيكون فونكسيونمون بالكتريك. بحال دوك الباب ديال الطوبيس هذاك راه الكترو بنوماتيك، تنبرك على بوطون بوسوار تيخرج لو فيغان، تنبرك على بوطون بوسوار. سون دي الكتروفان كوموندي باغ ليليكتريسيتي. دونك هو هذا صافي. دونك غادي ناخذ هو نيت وغادي نحاول نردو نيفو 3 باش ندوز ديريكتومون لوطومات بروغرامابل، باش ندوز ديريكتومون لي زيكواسيون ديال لي زيتاب مع لي ترانزيسيون. دونك دو بوين دو في كوموند ما درتوش نيفو 2، دز ديريكتومون نيفو 3. نيفو 3 بغيتو نتوما غادي نخلي لكم لو سوان دو فيغ هاد لوطومات نيفو 2 ديروه. انا درت ديريكتومون نيفو 3 لانه هو اللي تري امبورطون بالنسبه لي غادي نخدم به. دونك دي بارتيكل هي اي زيرو. دونك كتحاول اي حاجه تردها بلي زادريس. اللي ما تعرفش يتعامل كيفاش يرد الكرافسات نيفو 3 غادي تمشي للطابلو، اي حاجه لقيتيها غادي تردها بلادريس ديالها. بحال دي بارتيكل شنو عندها اي زيرو، هي بوطون بوسوار اي زيرو، دي بارتيكل ترد هنا اي زيرو. شنو اخر تخدم بلي زادريس. افونس تابي شنو هي؟ تمشي للطابلو افونس تابي، افونسي تابي كا ام 1. دابا ما غاديش نخدم بكا ام 1، دابا نيفو 3 غنخدمو بكا 0، غتلقى كا 0. ها هي افونس تابي. فين هي افونس تابي؟ كاين ان بروبليم هنا. هنا سي كا 0. كاين اون فوت هنا درت، هنا خص تكون كا 0 ماشي كا 1، باردون. دونك هنايا عطيتها كا 0. دونك افونس تابي، فين عندي لافونس تابي؟ ها هي افونس تابي. دونك سي غتكون هي افونس تابي. افونس تابي هي كيو 0. افونس تابي دونك افونس تابي سي كيو 0. دونك هنا خصها تكون كيو 0. عندي سورتي ديال لو فيغ كيو 1 وهنا خصها تكون كيو 1 وهنا خصها تكون كيو 2. الوغ هنا ممكن ندير باش يكون داكشي كومباتيبل، نخلي لوطومات كيما هو ونبدل. هنا نحيد كا 0 غندير كا 1
هنا كي جوج هنا كي 3 داكوغ صافي هادي راه خطأ. دونك هنا لي زادريساج غادي نبدا بكي واحد وكي جوج وكي 3 داكوغ كي زيرو كي واحد وكي 3. باردون هاديك لا فوت تكنيك ما رديتلهاش البال. لي زونطي راه هما هادو اي زيرو اي واحد اي جوج راه هما اي زيرو اي واحد اي جوج. هنا خدمت بكي 1 كي 2 كي 3 هنا بديت بكي زيرو دونك درت اون فوت. هنا خصني ندير كي واحد كي جوج كي 3 دونك هنا خصني صلحو نتوما هنايا ديرو كي واحد كي جوج كي 3 داكوغ. دونك هنا عندي لافونس ديال الطابي هي دونك غتكون لي هنا كي واحد ها هي كي واحد ولا سورتي دو فيران تولي كي جوج ها هي كي جوج ولا غونطري سي كي 3. حتى ليكواسيون غنشوف ليكواسيون باش نشوف فين غادي نصحح. ليكواسيون سورتي درت كي 1 كي 2 كي 3 دونك صافي. دونك هنا الله يخليكم غتمشيو للطابلو هنا غادي ديرو كي 1 كي 2 كي 3 دونك سي با حيت غادي خدمت انا بكي 1 كي 2 كي 3 30 لافونس ديال الطابي هي كي 1 والسورتي ديال لو فيران هو كي 2 وهنا كي 3 داكوغ. دونك راه ساهل باش تريكتيفي هادي راه سي جوست وهنا راه بديت بكي 1 كي 2 هنا درت كي 0 فوت تكنيك ما رديتلهاش البال داكوغ. ها لو غراف 7 سو فورم ديال لي زادريساج اي 0 اي 1 اي جوج كي 1 كي 2 كي 3 تلقاهم في الطابلو. دونك هنا ميرسي دو ريكتيفي هنا كي 1 كي 2 كي 3 داكوغ. وهنايا غادي ندوزو دابا ها لو غراف 7 درناه داكوغ. لي زونطري راه تديرهم لي زونطري وهنا راه كي 1 كي 2 كي 3 صلحو في الطابلو تنعاود. دونك هنا غادي ندير لي زيكواسيون. دونك لي زيكواسيون غادي نشوف شحال عندي من ايطاب. عندي ها ليطاب واحد ها ليطاب جوج ليطاب 3 ليطاب 4 ايطاب. عندي ليطاب واحد ليطاب 30 ليطاب 31 ليطاب 32. انا حار نخلي 30 31 32 ولا ندير جوج 3 4 فهمتي. المهم انا حار في الغراف 7 ديالي. المهم ليطاب واحد فوقاش تاكتيفا. حاجه اخرى قبل ما نبدا بليزيكواسيون هنا بالنسبه لو كونتور سي سامبل كونتاج. لا كان سي ا ايت ايكال 5 ولا لا كان سي ا ني با ايكال 5 يعني انفيريور من 5 خصو يعاود لانيماسيون. لا كان ايت ايكال 5 سي بون نخدمو بالسي 1 ولا كان نيكال با 5 يعني انفيريور من 5 تنخدمو بالبار ديالو سي تنخدمو بالسي 1 بار يعني العكس يعني ها هو سي 1 بار باش غادي نخدمو. لما كانش ايكال 5 تستخدم بهذا سي 1 بار. لا كان ايكال 5 تنخدمو بهذا. دونك تو سامبلومون دونك لو كونتور ها الكونتاكت ديال الكونتور. لا كانت ايكال 5 كنخدمو بسي 1 لما كانش ايكال 5 يعني العكس ديال ماشي ايكال 5 دونك لو بار ديال سي 1 تنخدمو بهذا سي 1 بار. دابا غادي ندوزو لي زيكواسيون. دونك باش تكون اكتيف في هاد ليطاب هادي دونك هادي نبداو بالواحد باش تكون اكتيف يعني خصني يكون في 32 ديما تبعي الكراف 7 خصني يكون في 32 يعني ام 32 ونضربها في سي 1 ها هي تلقاها ام 32 ونضربها في سي 1. فوقاش غادي ديزاكتيفا هاد ليطاب واحد غاديزاكتيفا في الام 30 حيت نكونو في الام 30 في ليطاب سويفون. ديما لا ديزاكتيفاسيون تتكون في ليطاب سويفون داكوغ. نكملو ليطاب 30. ليطاب 30 ردو البال. ليطاب 30 باش تاكتيفا عندها جوج ديال الطرق. عندنا الاو هنايا ماشي خط واحد الاو جوج خطوطات سي الاي الاو لو شوا زائد دونك تتاكتيفا بجوج ديال الامور. اما نكون في الام 1 ونضربها في اي 0 ولا زائد نكون في الام 32 ونضربها في هذا اللي هو سي 1 بار. دونك اما الام 1 ونضربها في اي 0 ها هي تلقاو هنا اما الام 1 في اي 0 زائد حيت عندي لو او هنايا هاد الخط سبب ديالو لي زيغوياج لا ديفيرجونس. دونك هنا هاد الخط تنتبعو. دونك هاد ليطاب 30 شنو عندها جوج ديال الطرق تؤدي الى 30. عندي هاد الطريقه هذا اللي فيها الام 1 في اي 0 وعندي الطريقه الثانيه اللي هي هادي ام 32 ونضربها في سي 1 بار. على سي 1 بار لان هذا ايكال با ايكال 5. لا كان ايكال 5 تخدم بالسي 1 لا كان ايكال با 5 تخدمو بالسي 1 فوق منو بار الشرطه. دونك وزائد علاش حيت كاينه لو او هادي تتعني لو او كون كانوا جوج خطوطات اي نديرو فوا نضربو. دونك هي ام 1 في اي 0 زائد ام 32 في سي 1 بار. مابقاش ديزاكتيفا الام 30 الا كان في الام 31 ديما لا ديزاكتيفاسيون راه ساهله تديزاكتيفا في الام 31. نمشيو اسيدي ليطاب 31. ليطاب 31 فوقاش تاكتيفا الا كنت في الام 30 ضربتها في اي 1 هي ام 30 وضربتها في اي 1. فوقاش غادي ديزاكتيفا فوقاش دير في الام 30 ام 32 ها هي ام 32. نمشيو لليطاب الاخرانيه هذه فوقاش تاكتيفا
ام 32 فوقاش غتاكتيفا. لا كنت في الام 31 ضربتها في الاي 2 ها هي تلقاها. لا كنت في الام دونك 32 في 32 دابا. لا كنت في الام 31 ضربتها في اي 2. لا كنت في الام 31 ضربتها في اي 2. فوقاش غادي ديزاكتيفا؟ ردوا البال، حيت هنا لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديما ايطاب وحده اللي تتكون اكتيف، ميمكنش يكونوا جوج اكتيف، وحده اللي تتكون اكتيف. ديما تاكتيفات هادي تديزاكتيفي هادي وتبعتي دو سويت. هاد الام 32 ممكن ديزاكتيفي بجوج ديال الطرق، لان عندي هنا جوج ديال، كاين هاد المنوال هذا وكاين هاد الطريقه هادي. دونك ممكن تاكتيفا لا كان في الام 1، وممكن تاكتيفا لا تبع الطريق هذا لا كان في الام 30، حيت الام 30 ديزاكتيفي الام 32 تنتبع انايا لو شومان ديال الكرابسين. دونك ام 32 ممكن عندها جوج ديال الطرق، تديزاكتيفا اترافيغ هاد لو شومان يعني في الام 1 بما ان هنا او، وغادي تاكتيفا زائد او، اما تاكتيفا في الام 1 اما تاكتيفا في الام 30. وهذا شنو هو التعبير في الكرابسين؟ الكرابسين رساله 5 رساله لو نومبر ديال 5 بياس راه غادي يمشي ليطاب زيرو، ليطاب انيسيال اللي هي هادي، يعني غادي يكون ام 1 يعني ام 1 هي اللي غادي ديزاكتيفي لي 32. ولا ما كانش العدد يعطيك 5 غادي يمشي يعاود لانيماسيون، يعني غادي الام 30 هي اللي غادي ديزاكتيفي الام 32. يعني كاين جوج الحالات باش ديزاكتيفي الام 30، اما يكون لو كونت بون دونك الام 1 هي اللي غادي تاكتيفي ليها 32، اما يكون لو كونت ني با بون. فهاد الشيء ديما تنتبع ليطاب سويفونت، ديما ايطاب تنتبع ليطاب سويفونت. دونك الام 32 شكون اللي غادي ديزاكتيفيها؟ هو الام 30. دونك جوج، اما الام 1 زائد ام 30، جوج ديال الطرق. لا كان لو كونت اي بون دونك راه الام 1، لا كانت لو كونت ني با بون راه الام 30. هادشي اللي كاين هنا. دونك باش تاكتيفا الام دونك اما بالام 1 زائد ام 30. علاش زائد؟ حيت عندي لو او، ها هو لو او، هذا تعني لو. لا كانوا جوج خطوطات سي لو اي، وهادشي راه درتو في لي فيديو بريسيدونت. داكوغ دابا مبقاش عندي مشكل، دابا غادي هادشي اللي درت في الطابلو غادي نديرو سب فورم ديال لي زيكواسيون. دونك انا عندي ام، دونك ليطاب الاولانيه الست ديالها والريزيت ديالها يعني ام 32 في سي واحد، والريزيت ديالها في الام 30 ها هي تلقاها، ها هي ام 32 في سي واحد، الريزيت ديالها في الام 30 لا ميم شوز. لا ميم شوز هنا عندي زائد، دونك زائد هو التوازي، و اي هي الضرب، راه هضرت على هادشي. دونك غتكون عندي ام واحد في اي زيرو، وغتكون عندي زائد يعني التوازي ما بين هادو ام 31 في سي ان بار غادي نسدها. دونك الريسيت ديال ام 30 ديما ام واحد في الاي زيرو زائد زائد ام 32 في سي ان بار. سي ان بار غادي نسدها لان ماشي انتيغال سي ان، ها سي ان لو نومبر انتيغال 5، هنا لو نومبر نيغال با 5، تنعبر عليها بسي ان بار. داكوغ لا ديزاكتيفاسيون في الام 31 غتمشي لام 31 وديزاكتيفيها. انا تعمدت نخدم بهاد ام 30 و ام 31 باش نخرجكم شويه من ام 1 ام 2 ام 3 ام 4. ردوا البال عافاك هاد في الطابلو، ردوا هنا كيو 1 كيو 2 كيو 3 باش تكون الامور مزيانه. انا راه درت واحد الخطا هنا، بديت بكيو 0 دونك سي كيو 1 كيو 2 كيو 3، ما رديتش البال. داكوغ انا راه غادي نريكتيفي هاد، مع ريكتيفيه راه عندي الوورد ديالو ريكتيفيه ونعاود نردو بي دي اف ونصيفطو لكم. داكوغ هنايا صافي غادي نبقى تابع الجدول ام 30 في الام 1. دونك صافي بقى ليا هادي الام 30 حيت هادشي بحال بحال. دونك هنا الام 32 فوقاش تاكتيفا ليطاب ام 32؟ الا كانت في الام 31 في اي 2 ها هي ام، دونك ام 32 دونك عندي لاكتيفاسيون الا كانت الام 31 في اي 2 ها هي طابلو ام 31 في اي 2 فوقاش ديزاكتيفا. دونك عندي هنا الاو عاوتاني زائد الاو، اما ام 1 او ام 30. دونك باش ديزاكتيفا غادي تكون الام 1 والتوازي مع الام 30، ها هي ام 1 والتوازي مع الام 30، هاد التوازي التوازي مع الام 30 ديما زائد دير التوازي كما درنا هنايا التوازي ها داكوغ، ديما حيت يكون زائد دير التوازي. دونك راه كان عندي التوازي هنا، ها زائد كان عندي التوازي وكان عندي هنا زائد التوازي. دونك هادشي اون فوا دير لي زيكواسيون ديال ليطاب مع ليستات مع الريزيت ديالهم الراس صافي سي با الاخرين راه سيت اون ديدكسيون. هادو هما بقى ليا لي زيكواسيون دو سورتي. غادي نمشيو لي زيكواسيون دو سورتي. كاينه كيو 1 كيو 2 كيو 3، كيو 1 في الام 30 و كيو 2 في الام 31 و كيو 3 في الام 32. ويبقى لي الكونتور، الكونتور حتى هو الكونتور ديما الكونتور بحال دابا
تنشوفوا ليطاب فين اكتيفي. هذا ماكتيفي في الام 32، وديما الكونتور تيديزاكتيفا في ليطاب ام 1، يعني بلا ما تبقى تشوف هادشي كامل. ديما شوف لاكتيفاسيون ديالو، شوف فينا ايطاب بحال دابا هنا في 32. لا ديزاكتيفاسيون ديما ديال هاد ام 1 ليطاب انيسيال. ها لي سورتي عندي كيو واحد كيو جوج كيو تروا على حساب كيو واحد فين كاينه وكيو جوج كيو تروا. داكوغ، دونك كيو واحد في الام 30 وكيو جوج في الام 31 وكيو تخوا في الام 32. دونك الكيو واحد في الام 30، كيو واحد فين هو الكواسيون سورتي، ها هي الكيو واحد في الام 30، الكيو جوج في الام 31 والكيو تروا في الام 32. بالنسبه للكونتور، ها الكونتور كي تنعبر عليه، دونك كونتور سي ان. انا عطيتكم دابا سانتكس هكا، هما اللي عطاوكم شي سانتكس اخر، احترموا داكشي اللي غادي يعطيكم. هذا تيتاكتيفا في الام 32، تيديزاكتيفا ديما في ليطاب انيسيال، تيديزاكتيفا ديما دير هنا ام واحد الريز عنده في ليطاب انيسيال. والاكتيفاسيون غادي تشوف فين داروا لكم في الجراف سيت فين كاين ونديرو. بحال دابا هنا عندي الكونتور لانسيتو هنا في الام 32، ولكن لا ديزاكتيفاسيون ديما واخا يكون عندي هنا بزاف ديال لي زيتاب، ديما لا ديزاكتيفاسيون تديزاكتيفا هنا في ليطاب انيسيال. داكوغ، تيديزاكتيفا هنا. داكوغ، هذا هو الكونتور، وهادو هما لي زيكواسيون ديال لونطري سورتي. كان واحد ان بتي بروبليم بالنسبه لهنايا، هنا كيو واحد كيو جوج كيو تخوا. ميرسي دو ريكتيفي هنا كيو ان كيو دو كيو تخوا سيل تو بلي. داكوغ، هنا عندي الافون سي تابي يعني موتور كونفويور. هنا عندي لي فيران، سورتي ديال لي فيران ولا رونتري ديال لي فيران، في بلس في موان. داكوغ، هنا عندي لافونس ديال لو تابي، هنا عندي لي فيران ما تنعبرش عليهم بكونتاكتور، دونك في بلس مع في موان. وهنا راه عندك موتور كونفويور تيدفع لك هاد السمطه، هاد السمطه هي الكونفويور. داكوغ، هنا غادي نكون دابا ساليت. دونك هادي هي لا بارتي الاولانيه، دونك هادي هي لا بارتي الاولانيه. داكوغ، اللي كونسير الكونتور دي كونتور بعجاله. الكونتور تيتلونسا في ايتاب و ديزاكتيفا في لي ترانزيسيون بالنسبه في الكونستركسيون ديال الجراف سيت. ولكن حتى نعبر على ليكواسيون ديال لي سورتي ديما تنشوف الكونتور ها السانتكس ديالو سي ان. كون كان طومبوريزي، كون كان تي تي ان ولا شي حاجه تيتلونسا في ايتاب بحالو، والكونتور راه كاين في الاوتومات. داكوغ، كاين في الاوتومات و تيديزاكتيفا ديما في الريز عنده هنا في الواحد. ديما الريز في هذا الواحد ولا على حساب الام واحد، ولا شوف لك عطاوكم هنا زيرو غتقول له ام زيرو. المهم هاد ليطاب انيسيال روبو هي فين تيتريزا ديما ليكواسيون سورتي ديال الكونتور. الكونتور ها هو ديما في سي ان، يعني في الكونتاكت ديالو غادي يكون فين عطاونا في ليطاب، و تيديزاكتيفا في الام ان يعني في ليطاب انيسيال. هذا هو التمرين ديال لو كونتور. الطومبوريزي راه درتو في لا فيديو بريسيدونت. داكوغ، دابا غادي نمشي ندوز لا دوزيام بارتي. لا دوزيام بارتي سا كونسيرن لي ديتيكتور مع لي كابتور، حيت اللي عطاونا ان شيما باش ما يبقاش داكشي فلو، حيت يعطيونا ان شيما تيعطيونا هاد الرموز. هادو شنو هما؟ هاد الرموز هادو سون دي فان دو كورس. كاين دي فان دو كورس، كاين دي كابتور دو بوزيسيون دو بوزيسيون، وكاين دي فان دو كورس وهادو لي سورتي. ردوا البال هادي الكتروفان يعني سي ان فيغان. هذا ها الفي بلس مع الفي موان سي هادو فيغان، وهاد الكتروفان حتى هي راه فيغان. هادي فهمتي، هادي سي فيغان تيخدم بالكتريك. داكوغ، هنا هذا فيغان في بلس في موان، هادو سون دي زيليكتري باش تاخدو فكره على لي سورتي. هادو سون دي سورتي وهادو دي زونطري، وانت تختار. دابا عطاوك هادي اي 3 اي 4 اي 5 اي 6 هي باش تخدم، فهمتي، وعندك المانيوال والاوتو. داكوغ، دابا غادي نهضروا على هاد لي فان دو كورس. اش يعني لي فان دو كورس؟ دابا نمشيو لو كور. دونك ها لي فان دو كورس ولا لي كابتور. Les capteurs en général est un dispositif qui se met à l'action d'une grandeur physique, fournit un signal pour la partie commande. هو il subit واحد l'action physique. بحالاش physique؟ بحال la température, la pression, le volume, le débit. D'accord. هادو sont des grandeurs physiques. هو تيدير لا traduction تيردهم سو فورم électrique. انت تعطيه الحراره هنا، هو تيعطيك ان سينيال الكتريك، هو اللي تيدخل السينيال دو كوموند، هو اللي تيدخل لوطومات. داكوغ، هادو هما لي كابتور تيديروا واحد لا ترانسميسيون، تياخدوا لي غروندور فيزيك ا سافوار لا تمبيراتور، فوليوم، لا بريسيون، هذا وتيحاول يردها سو فورم ان سينيال الكتريك. هذا هو اون جينيرال لو كابتور.
فهمتي. حنايا غادي نهضروا على لي ديتيكتور حيت كاين بزاف ديال لي فامي دو كابتور. كاين الفيتاس بحال التاكيمتر، كاين اللي تيقبط لا تمبيراتور، لا بريسيون بريسوستات، دي بي، الفورس كوب، الفيبراسيون. كاين بزاف الانواع تاع التكنولوجيا ما يمكنناش نحصروها. حنا لو تري امبورطون بالنسبه لنا واللي تيكون في الاندستري و سا كونسيرن لو غرافسات هو هاد لا فامي ديال لي ديتيكتور ديال دو بريزونس، ديال الحضور. واش لا بياس هي بريزونت ولا لا، دو بريزونس ديال الحضور. وكاين هنا جوج ديال في هاد لا فامي هادي، في هاد العائله كاين باغ كونتاكت، كاين لي باغ كونتاكت، وكاين دو بروكسيميتي. كاين اللي حتى تقيسو عاد تيخدم، وكاين اللي حتى تقرب له تيخدم. ديتيكتور باغ كونتاكت هو هذا حتى تيتقاس، حتى تيتقاس تيقيس البياسه اد انفورماسيون تيكال ان. سي لا ميم شوز. تقدروا تلقاو هاد لا تكنولوجي، كما يمكن لكم تلقاو هاد لا تكنولوجي. هذا سي ان ديتيكتور دو بريزونس، تيديتيكتي الحضور. هادو سون دي كونفويور، هادي سي اون بياس وهادي بياس اخرى. تيديتيكتي هاد البرودوي هذا قرعه مع الكرتونه، ولكن بالكونتاكت. خصو يكون يقيسها، يتوشيها، عاد يديتيكتي الكرتون، عاد يديتيكتي هاد الفلاكون. داكور. دونك سي باغ كونتاكت. كاين اللي بلا ما يقيسو، دونك كاين اللي كاين اللي بلا ما يقيس. دونك كاين دو بروكسيميتي، يعني هي يقرب له يرياجي. هنا كاينه اون فامي عاوتاني. هنا هاد بعدا ها هما كاين اندكتيف، كاين كاباسيتيف. فهمتها اندكتيف. انا غادي نحط يدي بحال دابا هنا، هو غادي يعطيك لا فورم ديالو. ها انت الاندكتيف، ها الكاباسيتيف راه داير عليه واحد السيركل اورانج، ها المagnétique، ها فوتو الكتريك، ها بار ايفي هول، ها التراسون. دونك هادو هما هاد لا فامي اللي تيخدم سون كونتاكت. هذا غير باغ بروكسيميتي تيديتيكتي. علاش هاد لا تكنولوجي يعني مايور على الاخرى؟ درنا باغ كومباريزون مع الاخرى فيها لو كونتاكت فيزيك افيك ليليمون. هذا با دو كونتاكت، كاينه رياكسيون تيديتيكتيك بلا ما تقيسو. وما كاينش فيه ليزور، لان لو كونتاكت سا بروفوك ليزور، يعني احتكاكات الفروتمون، يعني لا دوغي دو في تولي ليميتي، توقع ليا لا ديستركسيون ديال لو كابتور. هنا ما تتطرحش هاد الاشكاليه. وكاينه لا بوسيبيليتي دو ديتيكتي لي زوبجي لي فراجيل، حتى لي فراجيل تيديتيكتيهم. اما هذاك اللي توش اللي باغ كونتاكت، هذاك غيقيس ليا واحد لوبجي اللي هو فراجيل، يقدر يبروفوكي لا ديستركسيون ديال داك لوبجي. عليها تنتفاداو كاع هاد لي زانكونفينيون. دونك هذا با دو كونتاكت، ما تيقيس لياش لا بياس، وما كاينش لوزور، ما كاينش الفروتمون، وما كاينش، وكاين البوسيبيليتي باش يديتيكتي ليا لي زوبجي فراجيل. غادي نبداو بالاندكتيف. هاد الاندكتيف ها هو، راه كاين واحد السيركل اورانج يكون هنا، هو هذا. اندكتيف، كاباسيتيف، ماغنيتيك، فوتو الكتريك. هادو كلهم سون دي كابتور ديتيكتور دو بريزونس، ولكن هادو سون كونتاكت. هادو سون، دونك هادو بلا ما تيكون ديتيكتور باغ كونتاكت. كاين ديتيكتور دو بروكسيميتي، دونك ديتيكتور ديال القرب، لا بروكسيميتي، واش بروش دو بروكسيميتي. ها لا تكنولوجي ديالهم. داكوغ. ونزيدو هادو ديال البروكسيميتي هما اللي نهضروا عليهم دابا. غنهضروا على اش يعني باندكتيف. اندكتيف هو اللي تيقبط ليا لا بياس، البرودوي، لي برودوي ديال اما الومنيوم اسي كويفر. دونك هاد اللي تيمشي على هاد لي تيب هادو، شي حاجه اللي فيها لاسي فولاد، الالومنيوم، النحاس. هذا هو الكابتور. اون فوا تيدوز لا بياس راه تيديتيكتيها، تيعطيني انا واحد السينيال تيولي احمر، كابتور راه شده. علاش كاين هاد الكابتور؟ بحال دابا في لا برودكسيون بغيت نعرف انا شحال النومبر ديال داك البرودوي اللي تيدوز في الدقيقه. راه عارفين بان كاين لو رابور، لا كان كاليتي بريت، كاين لو رابور برودوي طون، حتى هو شحال ديال، حيت لو طون ايكال لارجون. كون ما كان عندي لا كونتيتي كبيره فيزافي لو طون، كون ما راه عندي الفلوس راه بزاف. دونك لا برودكسيون راه مزيان. داكوغ. فهاد الاندكتيف علاش تسمى اندكتيف؟ لانه تيكابتي هاد لاسي، هي هاد لو تيب الكويفر، الالومنيوم، لاسي. كاين واحد بحالو سي لا ميم جوج، لا شتيه ما تفرقش بينه وبين الكاباسيتيف، ولكن الكاباسيتيف تيديتيكتي كلشي. ها هو الكاباسيتيف، هذا تيديتيكتي اي حاجه اللي ما قدش يديتيكتيها الاندكتيف كاباسيتيف، اللي هي الكارطون، البوا، لو، لاسي، الفير، البي في سي، اي حاجه تيديتيكتيها الكاباسيتيف. اللي كاين دي ريغل بحال دابا الكارطون خص يكون 4 ملم، عادي كابتيها تدوز لا بياس بحداك تكون قريبه ل 4 ملم ولا 10 ملم ولا. دونك كاينه واحد لا ديستانس ا ريسبكتي ديال لا ديتيكسيون. داكوغ. بالنسبه للكاباسيتيف، الكاباسيتيف هو سير ا ديتيكتي كاع
واش n'importe quelle nature, le verre, à savoir le verre, matière plastique, métaux, liquide, poudre, donc اي حاجه تيديتيكتيها. دونك اللي ما بقاتش عليها الاندكتيف تيكابتيها الكاباسيتيف. يعني الا جينا نديرو كومباريزون، لا كاباسيتيف احسن من الاندكتيف. من بعد كاين مانيتيك. مانيتيك هو هذا تيخدم بان شون مانيتيك. لاحظ بان لو كونتاكت سور ايفي ديال هاد لاتراكسيون ديال المجال المغناطيسي تيتسد. دونك العيار هو اللي لو باساج ديال هاد ليمون تيفاريي ليا هاد الكونتاكت هذا. دونك لاتراكسيون حيت يدوز على ريبيسيون. داكوغ هنا حيت دونك اكسيوني راه تيكابتي ديك لا بيس. من بعد كاين مانيتيك درنا، كاين فوتو الكتريك. الفوتو الكتريك فيه دي تيب. فيه فوتو الكتريك ها هو كاين هاد السيستيم روفلكس مع السيستيم دو بروكسيميتي سي لا ميم شوز. كاين هذا شنو هو؟ فيه هاد لابواتي فيها ليميتور ريسيبتور، ولكن خصو ضروري واحد لا سيرفاس ديال لا ريفليكسيون حيت تدوز لا بياس وتتقطع ليا السينيال تيديتيكتيك. ها هو تيديتيكتيك بياس ديتيكتي. اون فوا تقطع له السينيال بياس ديتيكتي. دونك هنا فيه ليميتور والريسيبتور حتى تقطع له السينيال تيديتيكتي. كاين سيستيم باراج. لو سيستيم باراج ما تيكون ليميتور في جهه والريسيبتور في جهه، والسينيال راه جاي انت حيت يدوز لو برودوي تيقطع السينيال تيديتيكتي. دونك سي لا ميم تكنولوجي، لا ميم فونكسيونمون، ماشي سي با لا ميم تكنولوجي، سي لا ميم فونكسيونمون. هاد الاولاني فيه ليميتور والريسيبتور، هذا لا، هذا فيه سيباري ليميتور في جهه والريسيبتور في جهه حيت تدوز لا بياس تقطع ليا هاد السينيال تيكابتيك. بالنسبه الاخر كاين دو بروكسيميتي. هذا ما خصوش واحد لا ريفليكسيون. السينيال راه ايمي، دونك تيرسل ليا واحد السينيال. هذيك لا بياس هي اللي تتخدم كون ريفليكسيون بحال فرونشي. هاد السينيال حيت توقع لا ريفليكسيون تيرجع له السينيال تيكابتي. وهذا راه سي لو ميم برانسيپ ديال لو رادار. لو رادار اش يدير حيت يبغي يكابتي لافيون؟ تي ايمي ان سينيال، والسينيال حيت تيوقع له ريفليشي في ديك لا سيرفاس ديال لافيون تيرجع له تيصيفط السينيال حيت تيكابتي الطياره. دونك تيصيفط ان سينيال وتيوقع انعكاس في الطياره في داك لا سيرفاس ديال لافيون تيرجع له السينيال تيكابتيك. وكاين شي طيارات تيتسموا فونتوم ما تيديروش انعكاس السينيال، تي ابسوربيو داك السينيال، عليها تيتسموا فونتوم ما تيكابطيهاش الرادار. هذا هو لو ميم برانسيپ. هذه حاله خاصه من هذا حتى هو فيه ليميتور والريسيبتور، ولكن هذا خصو واحد لا سيرفاس ديال لا ريفليكسيون. ما حد السينيال راجع له راه ما كاين والو حيت تقطع له السينيال تيكابتيك. كاين هذا ديال الريفليكسيون، كاين هذا ديال الباراج، وكاين هذا ديال دو بروكسيميتي. سيستم بروكسيميتير، سيستم باراج هذا يتسمى سيستم روفلكس. هذا سيستم روفلكس، هذا سيستم باراج فيه ريسيبتور ليميتور حتى تقطعو تيكابتيك، وهذا دو بروكسيميتي. سي لو ميم برانسيپ ديال فونكسيونمون الرادار. داكوغ. هذا بالنسبه للفوتو الكتريك. دابا كاين ايفي دهور. هاد ليفي دهور هذا راه الى ايتي ديكوفير في 1879، يعني في 1879 بار هول. هذا العالم هذا سميتو هول. هذا شنو تيدير؟ تيكابتي لو شون مانيتيك ولا فارياسيون ديال لو شون مانيتيك. عارفين شنو هو لو شون مانيتيك؟ المجال المغناطيسي هو واحد لا سيرفاس دون لوكال اون في سونتير لور انفلونس، يعني حيت تنحسوا بواحد الحيز اللي تنحسوا بالتاثير ديالو، حيت تندخلوا داك الحيز تنحسوا بديك التاثير. شنو هو التاثير ديال لو شون مانيتيك؟ اما لاتراكسيون، اما لا ريبولسيون، اما الجذب، اما التنافر. هذه هي العيار، هو الايمون. هو هو دار واحد الشيما فيها دي لين، فيها دي شون ديال الشيما. الوغ حيت تقرب نتا لو شون مانيتيك اللي غادي يكابتيك، راه عنده دي لين دو شون تيبروفوك هاد لا ديفورماسيون ديال لي لين دو شون اللي كانوا عندك. وهذا كوم ريزولوسيون تيعبر عليها هو بواحد اون ديفيرونس دو بوتونسييل، يعني واحد الفرق في الجهد، واحد لا طونسيون. حيت نقرب انا هاد السيركوي من ان شون مانيتيك تيديليفري هنايا ان سينيال الكتريك. دونك تيقبط ليا هو هاد دونك لو شون مانيتيك اي لا ديفورماسيون ديال هاد لو شون مانيتيك. دونك هاد ليفي دهور تيقبط ليا تيكابتي ليا ان شون مانيتيك. دونك il est utilisé pour détecter la présence d'un aimant، يعني تنستعملو باش نديتيكتي الحضور لا بريزونس ديال واحد العيار équipé d'un aimant permanent pour détecter la modification du flux magnétique. يعني هنا تيكونوا عندي دي لين دو شون، ها هما ريكتيلين، حيت تنقرب لهم العيار تيأثروا لي على هاد لي لين، توقع اون ديفورماسيون ديال لي لين دو شون. هاد لي لين ديال حيت العيار عندها حتى هي دي لين دو شون. اي شون مانيتيك عنده لي لين دو شون، وهادوك لي لين
هما اللي تيعطيوني يا لا ريبولسيون يا لا تراكسيون. هادوك لي لين دو شون حيت تيأثروا على هاد لي لين ديال الشيما إلكتريك تتوقع اون ديفيرونس دو بوتونسيال. هنا لو تيتفاريا لو فولتمتر دونك تيكابتي هو هاد لو شون مانيتيك. هو دونك تدار هاد لي فيت هول حتى هو دو بريزونس هو لا تكنولوجي ديالو تيكابتي ليا لا بريزونس ديال لو شون مانيتيك. داكوغ. من بعد لي فيت هول دونك لو شون مانيتيك الفوتو إلكتريك راه هضرنا عليه باراج و ريفلكس كلهم هادو سون دي ديتيكتور دو بريزونس. كاين لي اندكتيف كاين كاباسيتيف كاين مانيتيك كاين فوتو إلكتريك كاين فيت هول وكاين هاد الالتراسون هو اللي تري امبورطون في الاندستري. وهذا تري سوفيستيكي حسن تيكابتي ليك اي ماتيريو السوليد ليكيد لي كولور لي دوغري دو ترانسبارونس لا بوزيسيون لا بريزونس دي بياس. دونك هذا فيه بليزيور اوبسيون وهذا راه إلي كوتو ان بتي بو. ها لا تكنولوجي تقدر تلقاه في هاد لا فورم هادو. دونك ها هو دونك هذا شنو تيدير كيفاش الفونكسيونمون ديالو. هذا تيكابتي لا فيتاس ديال لا ريفليكسيون ديال السينيال. ها انت راه تيمي ان سينيال نتا حيت تدوز لا بياس تيرجع السينيال. دونك هنا حيت يرجع السينيال عنده واحد لو طون. دونك لو برانسيپ دو لا ديتيكسيون à ultrasons est basé sur la mesure du temps écoulé. يعني الوقت. ها انت هنا عنده تي 1 ياك عاوتاني تندوز هنا تي 2 هنا تي 3 تي 4 تي 4 تي 5. هو تيكابتي هاد لو نومبر ديال الوقت هاد لو نومبر ديال لو طون ديال لا ريفليكسيون تيردها هو لو نومبر ديال البياس شحال من بياس جات. تيكابتي هو هاد الوقت ديال لا ريفليكسيون راه صيفط سينيال حيت يرجع له السينيال لو طون راه تعرف بان اون بياس راه دازت واحد لا بياس راه ديتيكتا واحد البياس. هادي هي لا تكنولوجي باش يخدم. وهادو هما لي ديتيكتور وهادو هما لي تتلقاو هنايا باش ميبقاوش فلو. هما هادو اللي هنايا كون ديتيكتور عنده الفونكسيونمون ديالو. داكوغ. انا حاولت نعطي واحد النبذه بسيطه على لي ديتيكتور رابيد. دونك لي ديتيكتور دو بريزونس المهم الا جينا نفرقوهم غروسو مودو راه كاينين جوج الانواع. كاين اللي فيه ديتيكتور باغ كونتاكت وكاين ديتيكتور دو بروكسيميتي. وهاد ديتيكتور تيخدمو بور لا فيتاس لا تمبيراتور لا بريسيون لو دوبي كاع لي غراندور فيزيك اللي كاينين. كاين لي كونتاكت لو توشي وكاين دو بروكسيميتي. ولو بروكسيميتي راه فيه تا هو واحد سيغتان فيه بليزيور شوا. كاين اندكتيف كاين كاباسيتيف. اندكتيف يعني كاع الحاجه اللي فيها الميتال. كاباسيتيف تو تيب ديال لو سيرفاس ميتال كارطون او. كاين مانيتيك تيخدم بلو شون مانيتيك. كاين فوتو الكتريك تا هو دو بريزونس اللي تيخدم بالريفليكسيون بالباراج. كاين اللي فيه هو كابت لو شون مانيتيك وكاين هاد الالتراسون اللي هو تري سوفيستيكي هو لو بلوز يوتيليزي في لاندستري. وهادو هما لي كابتور. ونتمنى تكونوا استفدتوا. داكوغ. و بون كوراج بور ليكزامان. والسلام عليكم.